بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحياة بالمغفل العامل فهمان. افتح الباب يا وليد. أكيد لحظة أكيد. بالتليفون اتصل وليد الذكي البطل. ألو شرطة معك. عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى ناوي على شيء إجرامي. يا والد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح في السجن بتضل على طول. شو بتحكي؟